يا مسبب الأسباب حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا مسبب الأسباب حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا مسبب الأسباب حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا مسبب الأسباب حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا مسبب الأسباب حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا مسبب الأسباب حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا مسبب الأسباب حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا مسبب الأسباب حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا مسبب الأسباب حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا مسبب الأسباب حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا مسبب الأسباب حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا مسبب الأسباب حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا مسبب الأسباب حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا مسبب الأسباب حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا مسبب الأسباب حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا مسبب الأسباب حسبنا الله ونعم الوكيل.